اهلا والسلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ما كايناش وصفه، غادي نشارك معكم vlog في مدينة طنجه. فغادي نديروا واحد الجولة في مدينة طنجه. مشينا لبعض الاماكن اللي زوين ضروري تزوروهم الا مشيتوا لهاد المدينة هادي، فخليكم معايا تشوفوا هاد الجوله. كنتمنى تخليو لي واحد like، commentaire وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، واللي مازال ما شاركش في القناة فهذه هي الفرصه، مرحبا بكم، وفعلوا معكم زر الجرس باش دائما يوصلكم فيديوهات ديالي. ايوا يلاه معايا نفوجوا شوية، وكنتمنى لكم فرجه ممتعة. كيطلع للبحر واقيلا. المهم اول بلاصة اللي بدينا بها هي مقهى الحافة، واحد المقهى اللي مشهورة ومعروفة بزاف في طنجه، واي واحد كيجي لطنجه ضروري خصو يمشي لهاد القهوة. غير هو الغلط اللي درنا، مشينا في ال week-end وكانت عامرة بزاف، يعني ما لقيناش البلاصة لا فين نجلسوا لا فين تصوروا. المهم شفناها غير بالزربه وخرجنا. المهم هذه نصيحة، الا مشيتوا مثلا لهاد القهوة ما تمشوش في ال week-end. من بعد ما خرجنا من مقهى الحافة كتزيدوا واحد شوية على رجليكم وكتلقاو مقابر البونيقيه واليونانيه كاينه في هذه البلاصة هذه، وكذلك كاينه واحد الاطلاله عالية من الفوق كتشوفوا المدينة وكتشوفوا كذلك البحر والبنايات. ومن بعد كانت الوجهة الثالثة اللي هي باب البحر او القصبة، حتى هي بلاصة اللي رائعة بزاف وفيها واحد ال vue اللي واعرة. بانورامية، هذه إطلالة باب البحر، نقولها باش تبقى عاقلة عليك. ولا دوك اللي كيتلاحوا ديال البارات كيطيحوا في ديك البلاصة، هذا داك السرك فين الطيارة الباراشوت كيطيحوا. ودابا كيف ما كتشوفوا بدا كيظلم الحال في طنجه، بداو كيشعلوا الاضواء ديال الشارع ولا الاناره، وغادي تشوفوا الاجواء كيف عامله كيف كيقولوا هما. يرسمك. وهنا غادي نقول لكم صباح الخير من شاطئ الداليه، شاطئ اللي واعر بزاف وغزال. نخليكم تستمتعوا بالمنظر. هذا جيت تشوف الناس اللي كتقول لي ما كاينينش. شوف شحال الباراسولات. هنا المسحور. وضروري من ساندويتش ديال الطون، كيعجبني بزاف ناكلو في البحر. كنتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو. شكرا لكم على المتابعة، ونتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.